بوعجاج الزكريا، جبت الباك في 13.47، الشعبة تقنية رياضية. جينا اليوم marqué والحمد لله، صبنا عسالة وما كلش في نهار. بارك الله فيكم، c'est vraiment une école formidable. انا قاعد ربي vous faites le maximum pour vous. Ça ne m'a pas étonné parce que لازم تكونوا هكذايا، mais c'est vraiment formidable، حاجة اللي تفرح. كاع في les institutions، في les instituts ولا في les écoles يصراو هذا الشيء، حاجة اللي نبروكم عليها وكملوا في الطريق. اسمي سارة سعودي، la moyenne تاعي تاع كنت شعبة maths. Le choix كان ديال le père ديالي. In coming home, we find we have searched across the oceans for who you are. Been lost for too long, searching for a secret. In coming home, we find. السلام عليكم، محمد صديق بوعلام الله، وديت la moyenne انا 13 14 45، ان شاء الله فيها خير. معكم مجرد نبي، حصل على بكالوريا علوم تجريبية بمعدل 15.6. الماء وأساس في الحياة، وفي جايو لازم شغل نخير في l'abord parce que كاين. A.